بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। اللهم صن وجهي باليسار ولا تبدل جاهي بالإقتار، فاسترزق طالبي رزقك واستعطف شرار خلقك، وابتلي بحمد من أعطاني وأفتطن بذم من صنعني، وأنت من وراء ذلك كله ولي العطاء والمنع، إنك على كل شيء قدير. اللهم صن وجهي باليسار ولا تبدل جاهي بالإقتار، فاسترزق طالبي رزقك واستعطف شرار خلقك، وابتلي بحمد من أعطاني وأفتطن بذم من صنعني، وأنت من وراء ذلك كله ولي العطاء والمنع، إنك على كل شيء قدير. اللهم صن وجهي باليسار ولا تبدل جاهي بالإقتار، فاسترزق طالبي رزقك واستعطف شرار خلقك، وابتلي بحمد من أعطاني وأفتطن بذم من صنعني، وأنت من وراء ذلك كله ولي العطاء والمنع، إنك على كل شيء قدير. اللهم صن وجهي باليسار ولا تبدل جاهي بالإقتار، فاسترزق طالبي رزقك واستعطف شرار خلقك، وابتلي بحمد من أعطاني وأفتطن بذم من صنعني، وأنت من وراء ذلك كله ولي العطاء والمنع، إنك على كل شيء قدير. اللهم صن وجهي باليسار ولا تبدل جاهي بالإقتار، فاسترزق طالبي رزقك واستعطف شرار خلقك، وابتلي بحمد من أعطاني وأفتطن بذم من صنعني، وأنت من وراء ذلك كله ولي العطاء والمنع، إنك على كل شيء قدير.
اللهم صن وجهي باليسار ولا تبدل جاهي بالإقتار فاسترزق طالبي رزقك واستعطف شرار خلقك وابتلي بحمد من أعطاني وأفتقن بذم من صنعني وأنت من وراء ذلك كله ولي العطاء والمنع إنك على كل شيء قدير اللهم صن وجهي باليسار ولا تبدل جاهي بالإقتار فاسترزق طالبي رزقك واستعطف شرار خلقك وابتلي بحمد من أعطاني وأفتقن بذم من صنعني وأنت من وراء ذلك كله ولي العطاء والمنع إنك على كل شيء قدير اللهم صن وجهي باليسار ولا تبدل جاهي بالإقتار فاسترزق طالبي رزقك واستعطف شرار خلقك وابتلي بحمد من أعطاني وأفتقن بذم من صنعني وأنت من وراء ذلك كله ولي العطاء والمنع إنك على كل شيء قدير ولي العطاء والمنع إنك على كل شيء قدير